هادو خمسة ديال افضل المجالات تقدر تستثمر فيهم فلوسك في المغرب في 2025. في المرتبة الخامسه، ال e-commerce، التجارة الالكترونيه. بزاف ديال الناس غادي يقول لك ما بقى فيه ما يدار. صحيح، المنافسة فيه طلعات، ولكن الا كنتي طايح على des produits مزيانين غادي دير الفلوس. في المرتبة الرابعه، la restauration او l'agroalimentaire بصفة عامه، الصناعة الغذائيه. يا اما كتصنع شي حاجة كتكال وكتبيعها، يا اما ال fast food، او لا حتى les restaurants spécialisés. وفي top 3 عندنا ال secteur automobile، وغادي نقسموا لك البيع والشراء ديال الطوموبيلات، la maintenance ديال الطوموبيلات، وحتى البيع ديال les fournitures. وفي المرتبة الثانيه، احسن مجال بالنسبة ليا المجال الفلاحي، وننصحك تختار يا اما التربية ديال الدواجن او المواشي او الاشجار، يا اما l'avocat يا اما الزيتون ولا الحوامض. في المرتبة الاولى وبدون منازع وبالارقام هو العقار. وهنا كنتكلم يا اما على الناس اللي كتشري الارض وكتبنيها، او الناس اللي كيشريو الديور واجدين وكيعاودوا فيهم البيع، او حتى الناس اللي كيقدموا خدمات مرتبطة بهذا الشيء، بحال الشكل ديال السمساره، الناس ديال ال domotique، les installations اللي كيداروا في الدور، او حتى les Airbnb.